الباب الثالث من مناظرة الخليفة المهدي مع جاثوليق طيماطيوس من القرن السابع لكنيسة المشرق. الباب الثالث يتكلم عن الثالوث المقدس. هذه هي المشكلة الثانية الكبرى التي تفصل الإسلام عن المسيحية، مشكلة الثالوث. فقال الخليفة للجاثوليق: أتؤمن بالآب والابن والروح القدس؟ الجاثوليق قال: نعم أؤمن. الخليفة: فإنك تؤمن وتعتقد بثلاث آلهة. الجاثوليق: إن الاعتقاد بهذه الأسماء الثلاثة عندنا تدل على أقانيم الإله الواحد، أعني الآب والابن والروح القدس. الآب الخالق، والابن الكلمة، والروح القدس روح الله، الذي هم إله واحد وطبيعة واحدة وجوهر واحد. كذا نؤمن ونعتقد على ما علمنا صريحا يسوع المسيح، وتعلمنا ذلك أيضا من الأنبياء. تفسير: لقد أوضح طيماطيوس بهذا أن الثالوث موجود أصلا في الكتاب المقدس في العهد القديم، وفي نبوات داود وإشعيا وغيرهم من الأنبياء، كما أنه معلن به في الإنجيل بفم السيد المسيح. فالثالوث إذن ليس عقيدة اخترعها أو ابتدعها الإنسان أو الفيلسوف المسيحي، إنما هي موجودة في الكتب، أعلن عنها في الكتب المقدسة وعلى فم المسيح كذلك، وأصبحت ظاهرة في أيامنا. ونرى في هذا الحوار كيف يوفق طيماطيوس بين العقل من ناحية، وهو العمل المشترك بين المسيحي والمسلم والملحد، وبين الإيمان المسيحي المعتاد على الكتاب المقدس، أو كما يقول المتكلمون النصارى يوافقون بين العقل والنقل. وهذه هي أهم مميزات اللاهوت العربي المسيحي، إن لاهوته موجه إلى بيئة عربية إسلامية، ويعتمد على التراث الآبائي من ناحية، وعلى العقل والفلسفة من ناحية أخرى. الخليفة: هل ينفصل الكلمة والروح القدس من الله الآب؟ الجاثوليق: حاشا وكلا. فمثال على ذلك، كما أن أمير المؤمنين وكلمته وروحه واحد لا ثلاثة، وهم ليسوا ثلاثة خلفاء بل خليفة واحد من غير انفصال في كلمتك وروحك منك. كذلك الله مع كلمته وروحه إله واحد لا ثلاثة آلهة، لأنه لا انفصال لكلمته وروحه منها. فكما أن الأشعة والحرارة لا تنفصل عن قرص الشمس قطعا، وإذا انفصلت أشعة الشمس وحرارتها منها يزول نورها وحرارتها ولا يمكن أن تدعى شمسا، هكذا الله سبحانه إذا انفصل من الكلمة والروح يكون لا ناطق ولا حي. فإن تجاسر أحد وقال عن الله إنه كان موجودا في زمان ما دون الكلمة والروح القدس فقد جدف، لأن الله الآب سبحانه منذ الأزل كان له الكلمة مولودا كينبوع ناطق، وكذلك الروح القدس سرمديا كينبوع الحياة. فالروح القدس يعطي الحياة لكل حي، ما في السماوات وما على الأرض، لأن الله هو خالق بالكلمة ويحيي الكل بالروح. الخليفة: هل لك بيانات كتابية على أن الكلمة والروح القدس كانا في الله منذ الأزل؟ الجاثوليق: نعم، لنا على ذلك شتى البيانات من كتب الأنبياء والأناجيل المقدسة. فمن كتب الأنبياء قال داود في مزمور 33: بكلمة الرب صنعت السماوات وبنسمة فمه كل جنودها. أيضا مزمور أيضا 45: أسبح لكلمة الله. ومزمور 119: إلى الأبد يا رب كلمتك مثبتة في السماوات. وأيضا إشعيا النبي مثل داود يتكلم عن كلمة الله إذ يقول في الإصحاح 40: يبس العشب وذبل الزهر
أما كلمة إلهنا فتثبت إلى الآبد آمين. ثم يعلم عن الروح القدس في تكوين الإصحاح الأول: وكانت الأرض خربة وخالية وعلى وجه الغمر ظلمة وروح الله يرفرف على وجه المياه. عن قيامة الأموات يقول في مزمور 104: ترسل روحك فتخلق وتجدد وجه الأرض، أي تحيي وجه الأرض أيضا. أما من الأناجيل فيقول يوحنا الرسول في إنجيله الإصحاح الأول في الآية الأولى: في البدء كان الكلمة والكلمة كان عند الله وكان الكلمة الله، أي الكلمة هو الله. ثم عن الروح القدس يقول في نفس الإصحاح: وفيه كانت الحياة، أي الروح، والحياة كانت نور الناس. أعني في الله الكلمة والحياة، أي الروح القدس. أما قوله كان الكلمة لا يشير بذلك إلى بداية، بل يعني أنه كان قبل الدهور، أي أنه إله أزلي ولا يقع تحت زمان أو مكان. ثم بالكلمة لا يدل على خلقته بل على أزليته، على غير مخلوق، إذ كان الروح القدس هو الحياة، والحياة موجودة في الله منذ الأزل. فالروح إذن موجود في الله أزليا، فروح وكلمة الله، فهو حياة ونور للبشر. ولما كان المسيح يخاطب أباه قال في يوحنا 17 الآية 5: والآن مجدني أنت أيها الآب عند ذاتك بالمجد الذي كان لي عندك قبل كون العالم. فبهذا يثبت أنه كائن وله مجد قبل كل الخلائق، وليس لمجده بداية، من حيث يقول بالمجد الذي كان لي عندك قبل كون العالم. وأيضا حين عرج إلى السماء، أي صعد إلى السماء، أمر التلاميذ في متى 28: فاذهبوا وتلمذوا جميع الأمم وعمدوهم باسم الآب والابن والروح القدس. فالمسيح لم يكن يحصي المخلوقات مع الخالق، ولا الذي هو زمني مع الذين ليس له بداية ولا نهاية. وكما أن الأشياء المختلفة بالطبيعة كالشمس والحجر والفرس واللؤلؤ والنحاس إلى آخره لا يحصيها المنطقيون بعضها مع بعضا، بل يعدون مثلا 3 لآلئ مع بعضها، أو 3 نجوم مساوية لبعضها تشبه بعضها بعضا في كل شيء. هكذا المسيح لا يقدر أن يعد الكلمة والروح مع الله لو لم يعرف أنهم متساويون في الطبيعة. إذن الكلمة والروح القدس هما الله، وإلا كيف يمكن أن يساوي الله بالإكرام والسلطان الملكي ذاك الذي هو إلها بالطبيعة؟ وهل يشرك بالجوهر من هو زمني مع الأزلي؟ إذ ليس للعبيد أن يشتركوا بالإكرام الملكي، بل للبنين الخليفة. أي تمييز بين الابن والروح القدس؟ وكيف أن الابن ليس الروح القدس والروح القدس ليس الابن؟ وإذ لا يوجد فرق عند الله بأن يكون مولودا أو مصدرا، لأنك قلت أنه بسيط وغير مركب. الجاثوليق: أن الأقانيم نظرا إلى جوهر الله لا يوجد بينها تمييز البتة، ولكن نظرا إلى بعض يوجد هذا التمييز، هو أن الواحد له خاصة أن يولد والآخر أن ينبثق، أي الروح القدس. وكل واحد من العقل والكلمة والروح، أي من الأقاليم ال3، يتميز عن الآخر بخاصته، ولا انفصال بينهم بالجوهر الإلهي. فالكلمة مولودة من العقل والروح، منبثق منه كتولد النور من الشمس وانبثاق الحرارة منها. وكما أن الرائحة والطعم يصدران من التفاحة، فليس الرائحة تصدر من جزء منها والذوق من جزء آخر، بل كلاهم يصدران من التفاحة كلها. فالطعم لا يكون الرائحة، والرائحة لا تكون الطعم. كذلك الآب والابن والروح القدس 3 أقانيم، جوهر واحد له 3 خواص، إله واحد له 3 صفات ذاتية شرعية، ليس هم 3 آلهة بل إله واحد.
على أن الله ليس بمركب ولا بجسم، والانفصال والأعضاء تقال عن الأجسام، وكل شيء مركب، وكل جسم هو مركب. فإذا انفصال الأعضاء هي مختصة أيضا بالأشياء المركبة المخلوقة والأجسام، والله ليس بذلك، فإذا لا يمكن أن يعتريها شيء من الانفصال والانقسام المذكورين. فالآب والابن والروح القدس لا ينفصلون من بعضهم البعض ولا يمتزجون، ويتساوون بالطبيعة وفي المشيئة وفي القوة، لأن الله هو واحد بالجوهر والطبيعة، مثلث الأقانيم في العدد، إله واحد. الخليفة: إن كان الأقانيم لا ينفصلون ولا يفترقون من بعضهم البعض، فإذا الآب والروح القدس تجسدا مع الكلمة. الجاثوليق: ولنا تشبيه في الطبيعة، هو أن من النفس تتولد الكلمة وتصدر المحبة دون الانفصال ولا بواسطة أعضاء، والمحبة مميزة عن الكلمة، والكلمة ليست المحبة، فالكلمة والمحبة بأسرهما موجودتان عند النفس، والنور والحرارة كذلك هما عند الشمس، ولا يختلط النور والحرارة، ولا الحرارة تختلط بالنور. وأيضا كما تتحد الكلمة بالقول وبالخط على القرطاس، أي على الدفتر المكتوب، أي الورقة، دون العقل والروح، وإن لم تفترق منهما. فلذلك كلمة الله اتحدت بالبشر وإن لم يفترق منهما. وكما أن الكلمة التي تتولد من النفس تلبس الصوت بواسطة مفعولات الهواء من دون أن تنفصل من النفس والذهن، ولا يقال عن النفس والذهن إنهما لبسا الصوت، إذ لا أحد يقول قط أنني سمعت نفس فلان أو ذهن فلان، بل يقول سمعت كلمة فلان التي ليست بعيدة عن النفس والذهن ولا تنفصل ولا تفترق منهما. هكذا الكلمة ابن الله اتخذها جسدا من دون أن ينفصل أو يفترق لحظة عن الله الآب والروح القدس أيضا. والسبح لإلهنا الأبدية، آمين.